بقالي شوية بكلمكم عن الجهل وعلاقته بالقلق اللي عايشينه. النهاردة بتذكر كلمة للكاتب السعودي عبدالله القصيمي: إن الخوف وليد الجهل، فإن من يجهل الشيء يخافه. ده صحيح، الأطفال بتخاف من الضلمة عشان مش عارفين مخبية إيه، وفضلنا آلاف السنين بننسج أساطير عن حاجات بتحصل في الضلمة ما نعرفهاش. وسر الخوف الشديد من كورونا هو إننا ما نعرفهاش، لا بتيجي إزاي ولا بتمشي إزاي، حاجة كده زي أمنا الغولة. ده الجهل بالشيء. لكن أديبنا الكبير يوسف السباعي قال أكتر عن الجهل، اتكلم عن الجهل المركب، فقال: أما الجهل المركب فمصابه ثقيل، فهو جهل أولئك الذين لا يظنون بنفوسهم جهلا، أولئك القادرون المسيطرون المترفعون المتكبرون، الذين يكسون أنفسهم طلاء زائفا من الفهم والذكاء، ويبهرون غيرهم بمظهرهم الكاذب الخادع، فيتولون أمر سواهم ويتحكمون في مصائر غيرهم. والجهل في باطنهم متأصل متحكم. ونعم الكلام، اللي جهلهم مركب كتروا وملوا البلد وتولوا كده بعض أمورنا، والحمد لله إنها مش كل أمورنا. ولو ما استبعدناهمش من المجموعة اللي بتقود، فعلينا كلنا السلام. والسلام ختام.